السلام عليكم الخوت. هاد العود هذا كاين في السوق ديال الاربعاء، بغى يبيعهم مولاي. شحال تطلب فيهم؟ 36. 36000 ريال. دابا هذا لا شي يليق، هذا يليق الكسيبه. الله يبارك. عقبة العود مزيانه يا عوده هذه، ياك؟ هذه عوده الخوت. عوده. عود. عوده. عوده عوده. زكي معنا شريف. هذه راه جد عام ولا هذه طلب فيها 36000 ريال في السوق ديال الاربعاء. الاربعاء ديال السويهله راه معروفة الخوت، كاينه في طريق اكادير وصويره، واللي ما عرفهاش راه كاينه في المملكة المغربية. تحياتي للزيتوني اللي خلى لنا هذه المملكة المغربية ثابتة وراسخه، لا اله الا الله. هادشي اللي كاين. عطاك فيه شي حاجة مولاي ولا والو؟ تحية لملكنا. لا اله الا الله. الله يحفظنا ملكنا. الله ينصر الله سيدنا. يحفظنا وليده. آمين. الله يحفظنا المملكة. امين. الله ينصرها. دوز لهاد الجي وقولها. أي. دوز لهاد الجي وقولها. الله يحفظ المملكة. امين. الله يحفظ سيدنا. امين. الله يشافيه. امين. الله هو الله. امين. يا ربي يشافيه. لا اله الا الله. يا رب تحفظنا مغربنا. آمين. وتحفظنا شعبنا. امين. وتحفظنا الامن. يا ربي امين. يرزقنا الكرامة والشتم. يا ربي امين. يجعل ربي يشوف من الحق. يا ربي امين. الله يجعل ربي ينوبنا. الله يكثر خيرك. وعاش الملك. عاش سيدنا، عاش سيدنا. الله يخلي الحالة زينة، الله يسخر، الله يسر لك الولد، الله يسر. الحسن الثاني.